السلام عليكم. سي جديد من ألمانيا مع لا نوفيل سيري 1. برشا عباد تسالوا عليها وبرشا حديث سمعناها عليها، دونك قلنا خلينا نجيو نجربوها ونشوفوها ونشوفوا التطورات الجديدة اللي قاعدة جات مع لا نوفيل جينيراسيون ما يسمى الاف 40. دونك هنا بالطبيعة ما تنساوش باش فوزابوني على الشانيل يوتيوب وتابعونا على فيسبوك وانستغرام، وتوا خلينا نبداو معاها. دونك شنو جبت جديد؟ برشا ملي ظهرت الليكسات والسيريسات الجديده غوستيلي، برشا عباد حكاو على ما يسمى الكيدني جريل اللي هو كبر برشا، وقبل كان يلي سيباري هنا توا ولا فرد طرف الكل. لكن غيلمون الكيدني هذاك نرجعوا به للتاريخ شويه باش نشوفوا اللي هو ظهر عام 1929 تقريبا مع الديكسي اللي هي ما كانتش 100% بي ام دبليو. اول ما بي ام دبليو تمكنت من الماركه هذيا عملت اول كهرباء لها هي ال 303، وعملت لا غري اللي هي سيباري كيما هكا اللي يعيطولها لي زاريكو. هنا باش نشوفوا حاجه اللي اوني توجور دون لو ستيل بي ام دبليو. بدات تظهر هنا سي تري ماسيف وكبيره برشا وكل شيء، اما الالمان عندهم حاجه في الديزاين اللي هما يقدموا برشا، و سي اون ايكول نتاع الديزاين. دونك سا ليس ان بو ميتيجي، اما بعد واحد ينجم يستانس كيما لقينا برشا دي رياليزاسيون اخرين المان اللي بعد بالوقت ولينا يظهرونا اللي هما ما عادش يقدموا في الزمن. دونك هنا نشوفوا اللي ابار هذاك، هنا نشوفوا اللي ضوات الاضواء هنا يسون اون فول ليد نشوفوا هنايا. وعندك حاجه اخرى اللي هما ولاو اقل في العرض واطول، دونك جامدين هنا اكثر مش شرتين. هنا اوني سور ان باك اللي هو عادي، هنا في لي فيرسيون كلهم تقريبا كيف نشوف هنا وجود عندنا نتاع لي زونتي برويار اللوت هنا زيد هما اون فول ليد، ونشوفوا هنا لا بريزونس تاع لي كاميرا وكيف هنا، ونشوفوا كيفاش مخدوم ايروديناميكمون الي تري بوسي. حاجه اخرى هنا الجري هذيا سور دوتر موديل تتحل وتتسكر سولون البوزوان اللي يستحقوا الموتور. من بعد بالنسبه للبارتي اللي هي لاكي هنا نراو اللي هو غيلمون هوني الي فيه دي زايغاتور هنا كله معناها مخدوم دو فاسون انه يعاون على لا بارتي ايروديناميك. هنا نشوفوا دخول تاع الهواز كيف كلهم يدون ايروديناميك يدخل الهواء الكهرباء الكل باش يعاونها في التبريد. باش نشوفوا تويكا لا بارتي لاتيرال تاع الكهرباء. اول حاجه باش نحكيو عليها هي هنا لا بارتي افون قصرت بارابور للموديل اللي قبل. هنا تبدل الشاسي كومبليتمون، اوني سور ان شاسي اللي الكهرباء فيه تدور بالعجين قدامي، دونك ولا تراكسيون ما عادش بروبولسيون. هنا هذا شنو ينجر عليه؟ ينجر عليه انه الموتورات ما عادش محطوطين بالطول ولاو محطوطين بالعرض. دونك بي ام دبليو مشات للشوا نتاع لي 3 سيلندر و 4 سيلندر اللي يتحطوا بالعرض وكهو. هذا سي ليفي نتاع التراكسيون. حاجه اخرى هنا اللي قلق برشا عباد او نيفو هنا نتاع الديزاين هي لا بارتي اللي هنا تقريبا، خاطر قالوا تشبه برشا للسيري 2 تورور. هنا علاش؟ على خاطر ريالمون في بي ام دبليو استانسنا بحاجه اللي هما لي ليني وقت اللي يبداو في بقعه يكملوا مستويين للاخر، سو كي ني با الكا هنا، على خاطر الخط اللي يبدا هنا يمشي ويهبط. دونك عطاه الكهرباء اللي هي ولات كأني بونشي القدام تبت القدام، دونك التيلان يطلع. يزيد في الحكايه هذيك الخط اللي هنا كان شفناه في الجينيراسيون اللي قبل، الخط كان هنا وبعديك يهبط وبعديك يعاود يطلع هنا. دونك سيتي كيما من قدام كيما كأنه هكا كأنه بارونتيز كأنه قوس. دونك هنا لا، هنا بدا منه وبعديك عمل هكا يطلع على الفوق. دونك سافي كوميم الديسان كله عمل هكا. دونك كي نغزر جلوبالمون
الكهرباء نحسها كأني طالعه من تالي ولات كأني في الاسبري كانوا مونوسباس. باهي وغيلمون هنا عندنا ما نقولوا في الحكايه هذيا ونجموا نعملوا دي غومارك كيما نحبوا. هنا نشوفوا اللي عندي هذايا سي لو كينغ اوف مايستير اللي هو ما عادش موجود في البلار. هنا نشوفوا اللي هنا بالحق هنا لو ديسان إلي تري امبورطون مهم خاطر البلار يكمل للاخر ما تماش حرف فيه. هنا البلار وحده كي نسكر راهو كانه تابعه وخليو كمان لو كينغ اوف هوفمايستر اللي عمل الحكايه هذه. حاجه اخرى زادت على اكسنتوي الكوتي هذاك اللي حكينا عليه تويكا اللي هو قبل البلار كان مستوي زاده كيف هكا ويتسكر هكا. هنا نراو اللي هو ماشي ويعطيني الاسبري اللي هو ماشي ويصغر سو كي دوني البانيل بالحق. هنا الى اكسنتوي الكوتي اللي حكينا عليه في الحكايه تاع انه ولات كايني مونوسباس اما غيالمون لا. تو نحكيو بعد في الكياس علاش عملوا لو شوا نتاع انه تولي تراكسيون. بعديك بالنسبه هنا نشوفوا اللي اوني سور اون فينيسيون اللي هنا نستعملوا في ان لاكي في الكونتور تاع شباب ونلقاه هو بيدو موجود هنا او نيفو دي روتروفيزور اللي معناها ان افي اللي يعطيها هكا كاينو ان افي نتاع ريق وفي ناس معناها محترمين على الاخر. باش نمشيو توا نشوفوا لا بارتي اريير. بالنسبة للبارتي اريير نلاحظوا هنا اللي لو ديسان قاعد تقريبا في نفس ليسبري. الضوات اللي هما الاضواء هنا قاعدوا في ليسبري اللي هما ماشيين بالعرض باش صغروا في لوتور نتاع الكهرباء باش هكاك تولي تقعد ديما في ليسبري سبورتيف نتاعها. اما نشوفوا هنا اللي ولينا دون لا ميم سيناتور لومينوز كو توت لا غام تاع بي ام دبليو سيري 1 série 3, série 4, série كلهم ils ont adopté. هنا c'est pas assombri معناها ماهوش très assombri كيما شفناه في d'autres موديل ولا نراو توا زاد في النوفيل رياليزاسيون كيما في سيري 8 ولا في الاكس 7 ولا في سيري 7 جديده. هنا بيان سور لو ديسان كالعاده هذه حاجه قديمه برشا في بي ام دبليو ديما نلقاوها اللي ديما عندي سورتي هنا نتاع تول اون ديري كاينو معناها يفون با ديريكتومون مع اللونيت على البارتي هذيا يخليو ان اسباس هنا دو ديسان اللي يعطيك كاين الكهرباء خارجه اون فورم هكايا. وبطبيعه الامر هنا عندي ان هنا دو لاكي ومعاه ان الغون اللي هو انتغري في وسط لونسومبل نتاع الحكايه. ونشوفوا اللوطه اللي هنا عندي اون دوبل سورتي ديشابمون. هنا اوني سور اون فيرسيون 118 دي ماناش راهو في حاجه كبيره برشا ولكن نشوفوا هنا سورتي وهما سي دو معناها سي دي فغي سورتي ديشابمون. ونشوفوا البارتي لاكي كيفاش وهما منا ومنا سا دون ان افي بالحق دو تري تري بون كاليتي. بالحق بيام احنا جربناها تقريبا توا في 500 كيلومتر اليوم. بالحق احنا جربنا فيرسيون اللي هي 135 اي اون اكس درايف وتوا باش نمشيو بعد شويه نمشيو مع بعضنا نعملوا لي سي سو روت تاع 118 تي. بالحق معناها الكهرباء اللي تري ستابل واللي تري تري بيان فات كيما عودتنا بي ام دبليو بالحق معناها هنا. ونشوفوا هنا بور فينير اللي تروازيام فو دو ستوب في وسط البارتي لاكي هذيك اللي هونيه وما تراهش معناها ريالمون يلي اسومبري في نفس الكولور باش يخليوه يونيفورميزي مع لونسومبل تاع الديسان. ونوفيو بحاجه ايروديناميك اللي هنا مخدومه شويه هنا ليجيرمون سور لو توا وعاملين كالعاده لو فامو لا فاموز انتين. دونك باش نخليكم تويكا نتعداو البارتي انتيريور باش نكملوا قبل ما نطلع على الدنيا. ا تو سويت.